السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد إن شاء الله. اليوم غادي نقدموا لي بانكيك. غادي ندوزو باش نقدموا المقادير. عندي هنايا 4 نتاع البيضات، عندي واحد الخمارة نتاع الحلوى من فئة 15 غرام حتى 20 غرام، 3 نتاع الشاصيات نتاع السكر فاني، عندي 4 كاس نتاع السكر حبيبات، وكاس نتاع الزيت، وقبصة الملح، 4 نتاع الكؤوس نتاع الدقيق راني مغربلاهم، وجوج نتاع الكيسان الحليب. غادي ندوزو على بركه الله. انا خديت هنايا الخلاط الكهربائي، مهم تاخذوا اي خلاط عندكم ولا غير بهذاك الخلاط اليدوي، يعني تخلطوا عادي. غادي ندوز، غادي نضيف بسم الله، غادي نضيف البيض، دوك 4 البيضات اللي عندنا. طريقه سهله وتتخرج لنا كميه زوينه لا باس بها. بعد ما ضفت دوك 4 نتاع البيضات، غادي نضيف 4 كاس نتاع السكر السنيده، دوك 3 نتاع الخميشات السكر فاني، ونضيف كذلك واحد قبيصه الملح، المهم غير قبيصه بحال هكا. يعني نضيفو كلشي في دقه الا الفوس. ما عندناش هذا. نضيف داك الكاس ديال الزيت، ماشي نضيفو حاجه بحاجه، المهم داكشي كامل غادي نضيفوه ونخلطو، عاد ندوزو باش نضيفو الدقيق والخميرات الحلوه. دابا غادي ندوز نضيف ديك 2 كيسان تاع الحليب، الكاس الاول، نضيفو الكاس الثاني الحليب، صافي بحال هكا. غادي ندوز انا نخلط، ومن بعد ما يتخلطوا ليا كاع هاد المقادير اللي عندي هنايا كلهم، غادي ندوز باش نضيف دوك 4 الكيسان تاع الفرص زائد خنيشه ديال الحلوى. انا عندي هنايا فيها 15 غرام. صافي المهم انا غادي ندوز نخلط ونتلاقاو. انتما كتشوفوا بعد ما خلطتو سميتو في الخلاط الكهربائي. دابا غادي ندوز باش نبدا نضيف داك الدقيق وديك الخميرات الحلوه. يعني ملي كنخلطوه بالخلاط هذا الكهربائي كيكون مزيان، تيتخلط لنا داك البيض، ما تيبقاوش دوك الخيوط وهذا. المهم حسن ما تنخلطوه غير بهذا الخلاط هذا، يعني تما تيتطحن كلشي، داك السكر حبيبات وداكشي، المهم تيتخلط لنا مزيان. ومن تما غادي نرجعوا نكتفيو غير بهذا الخلاط هذا. غادي نديزو بقاو نضيفوه في الدقيق وحنا تنخلطو. كما قلت لكم راه عندي هنايا 4 تاع الكيسان راه معبورين مغربلين. كنضيفو شويه بشويه حنا تنخلطو باش كلشي تخلط لنا. يعني هاد المقادير اللي عطيتكم ما تحتاجوا تزيدوا لا دقيق ولا حليب، يعني مقادير مضبوطه. صافي كما كنكملوا كنحصلوا على الكثافه اللي بغينا. كما قلت لكم تيجيو لذاذ وتيبغيوهم الدراري وليداتنا. صافي بقى لي هذا الشيء التالي غادي نضيفو، ونضيف كذلك ديك الخميشه نتاع الخميرات الحلوه. صافي وندوز باش نخلط.
هانتوما كتشوفوا انا ما قطعتش الفيديو، جلست حداكم حتى كملت الدقيق باش تشوفوا هذيك الكثافه علاش كنحصلوا. هانتوما كتشوفوا ماشي ثقيل ماشي قاصح، ماشي عفوا ثقيل ماشي جاري، يعني تيكون بحال هكا تقريبا تيشبه الخليط نتاع الكيك. هما بحال هذا الشكل. صافي بعد ما خلطته مزيان كيف ما كتشوفوا، المهم خصو يتخلط مزيان باش ما يبقاوناش كاع دوك الحبيبات ديال الدقيق ولا ديال الخميره الحلوه، يعني خصو ياخذ حقه في التخلاط. صافي ها هو واجد. دابا غادي ندوز باش نوجد المقله ونبداو نطيبوا فيه. هانتوما معايا، هانتوما كتشوفوا بعد ما كملت صافي دزت باش نطيبو. خديت هنا جوج مقلات، المهم كنحتاجو غير مقله ديال الكريب عاديه، ولا اللي ما عندوش هاد المقله ديال الكريب يقدر يديرها مقله اخرى فاش تنطيبوا البغرير. المهم مقله تكون ما تتلصقش عاديه ماشي شي حاجه. صافي غادي ندوز دابا باش نبدا نطيب. انا خديت واحد المغرفه بحال هكا ديال لاصوب ديال الحريره، ولا نقدو نديروها فواحد القريعه ونبداو نخبيو بها الا ما بغيناش نطليو الدنيا. صافي تنجيو بحال هكا وتنبقاو نضيفوا واحد الكميه. حنا كنتحكموا في هذا في البانكيك قداش بغيناه يجي، واش كبير ولا صغير ولا مهم بحال هكا، ونكونوا ناقصين بطبيعه الحال على النار باش ما تيتخطفوناش ويبقاو لنا خضر من التحت. صافي غادي ندوز من الجهه الاخرى كذلك باش نضيف فيها مقله اخرى حتى هي. غادي ندير لها نفس الشيء، نضيف غير الكميه اللي بغيت انا ونحاول انني نقادها شويه بحال هكا. صافي فوالا صافي نخليها طيب. نتوما كتشوفوا راه تيبدا كيتثقب لنا بحال سميتو بحال البغرير، يعني البغرير. صافي تنخليوها بحال هكا حتى كتبدا تشد شويه راسها. هانتوما كتشوفوا دوك التقيبات. صافي وندوز باش نقلبها. تناخذ واحد السباتشوله بحال هكا، تنحاولوا اننا ندوزوها من تحتها. فوالا على كاع الجهات باش ما هذا. صافي وتنقلبوها. هانتوما تتشوفوا تنحاولوا انها تاخذ هذا اللوين هذا، ما نخليوهاش تحمر بزاف تحرق لينا. كما قلت لكم ضروري ما نقصوا العافيه. هانتوما كتشوفوا انا راني ناقصاها. صافي غادي ندوز لهذيك الثانيه اللي هنايا حتى هي. هانتوما كتشوفوا ها هي قلبتها حتى هي. ها اللوين اللي خدات، يعني ما نخليوهمش ياخذوا لنا واحد اللون هكا يا قهوي بزاف ما يجيوناش زوينين، نخليوهم غير بهذا اللوين هكا. صافي المهم غادي نخليوهم على الطريقه كما قلت لكم، نقصوا عليهم العافيه ونخليهم يطيبوا وصافي. يعني ساهلين ما فيهمش شي حاجه صعيبه، تيجوا بحال تيتنفخوا. صافي المهم هي هذه اللي قلبت، ندوز نشوفها من الجهه الاخرى. صافي راها طات. غادي ندوز باش نحمدها ونشوف هاد الثانيه حتى هي صافي راها وجدات. انا حيدتها حتى هي. دابا غادي ندوز ندير نفس بحال قبيله، غادي ناخذ شويه من الخليط وغادي ندوز نضيفو. هانتوما بحال هكا. صافي وتنحاول انني نقاد هذاك العبار اللي بغيت انا قداش بغيتها تكون باش تجيني بحال الاخرى بحال دوك الجوج اللي درت لهيه. ندوز لهذه كذلك ندير لها نفس الشيء. انا راني تنطيب فيهم بجوج باش نسربي راسي دغيا، واللي بغى يدير غير واحد المقله يقدر يديرها. المهم انا درت هاد الجوجات هادو باش نسربي راسي دغيا. المهم غادي نمشي في هذه الطريقه هذه حتى نكملهم، ومنين نكمل هانتوما معايا وتشوفوا. هانتوما البنات بغيت نشارك معكم بحال هذه. هانتوما شفتوا درت لهذاك الشوكولاط ديال الكوكيز، درت
حبيت نوريكم الطريقه كيفاش درت لها. يعني خديت سميتو بحال هكا العجينه وضفتها هنايا في المقله، صافي. وخديت شويه من دوك حبيبات نتاع الشوكولا نتاع كوكيز وضفتو عليها بحال هكا. تيجيو حتى هادو زويونين بحال هكا بالشوكولاط، بالنسبه للدراري كيبغيوهم هكا بالشوكولا. صافي هانتوما كتشوفوا هذه هنايا. ندوز باش نقلبها. يعني هذه ما كطيب، كيجيو زويونين هكا بالشوكولا. حنا غادي نشوفوا الشكل نتاع هذه. هاد صافي راه وجدات، حتى هي غادي ندوز باش نقلبها. يعني باش نعرفوهم راهم وجدوا. هادو الجناب نتاع البانكيك تينشف صافي، وكيدير كاع كامل، كيدير لنا دوك التقيبات. فوالا. هادي راه تحمرات لي بزاف. ها هي هادي كيفاش طابت. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي. في الحقيقه تيجيو زويونين هكايا، تيجيو زويونين هكا بالشوكولا. فوالا. ها هي حتى هادي، يعني حتى هكا بالشوكولا تيجي فيهم واحد المنظر زويون، وتيجيو كذلك زويونين. صافي بارك عليها. غادي ندوز نضيف واحده اخرى. ندوز نضيف عليها حبيبات الشوكولا. صافي. المهم انا غادي نكمل على هاد الطريقه هذه. يعني صافي بعد ما الكميه كلها اللي عندي راني كملتها. شفتي كيفاش تيجيو زويونين هادو بالشوكولا، والله حتى كيجيو فنين. صافي كملت يعني الكميه كلها اللي عندي. راه تتخرج واحد الكميه زويونه. يعني تتخرج لنا كميه معقوله نقدوها. هانتوما صافي هذه هي طات. صافي انا كملتهم كاملين. دابا غادي ندوز باش نقدهم في صحن التقديم، ونتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الشكل نتاعهم كيفاش كيجيو. لا هذوك اللي بالشوكولا ولا الاخرين اللي سامبل نقدو. المهم ناخذوهم معايا اي حاجه بغينا. المهم غادي ندوز نقدهم ونتلاقاو باش تشوفوا الشكل ديالهم. هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي بعد ما طابوا. هادو اللي راهم مهم ما فيهم والو، اللي درت في الاول معكم. وهادو هما اللي درت فيهم دوك حبيبات الشوكولات. هانتوما كتشوفوا يعني كلهم هادو راه دايره لهم دوك حبيبات الشوكولات. المهم نقدو ناكلوهم هادو غير مع لو سكر كلاصي. نديرو عليهم شويه من هاد الوجه هذا شويه ديال السكر كلاصي لان راه فيهم الشوكولا. وهادو نقدروا ناكلوهم مع الشوكولا ولا مع الكراميل ولا اي حاجه بغينا نقدموها معاهم. يعني تيجيو لذاذ وتيجيو زويونين. وغادي نحل معكم هذه باش تشوفوها من الداخل كيفاش تيجي. يعني راه تيجي كيف ما كتشوفوا، ما تيجيناش مدقص. هانتوما تتشوفوا فوالا. يعني راه باين راه تيجي زويون، ما تيكونش مدقص، تيكون خفيف. وكيف ما قلت لكم غير تبعوا المراحل
وراه غادي يصدق لكم ان شاء الله. يعني ما تجهدوش عليهم العافيه، خليوهم في عافيه مهيله باش سميتو باش ما يتخطفوا لكمش وتبقى ديك العجينه من الداخل وما يجيوناش زوينين. كما قلت لكم نقدموهم باش ما بغينا. هذا غادي ندير لهم انا شويه ديال الكراميل بحال هكا، ولا الشوكولا ولا اي حاجه، ولا غير السكر كلاصي. المهم كيبقى داكشي على حسب كل واحد وباش بغى ياكلهم. صدقوني راهم تيجيو لذاد بزاف، وتقدروا ديروهم لوليداتكم اللي ماشي شي حاجه اللي راها صعيبه ولا فيها شي حاجه ما كايناش، يعني ساهلين وتتخرج لنا كيف ما كتشوفوا كميه كبيره اللي راها يعني تكفينا مع وليداتنا. وبصحه والراحه الى فيديو مقبل ان شاء الله. بسلام عليكم.